في 2005 الأهلي كتب صفحة جديدة في تاريخه لما رفع اسم مصر وأفريقيا قدام العالم كله، لما شارك أول مرة في كأس العالم للأندية. الجيل الذهبي بقيادة حسن حمدي ومانويل جوزيه، واللي كان فيها أبو تريكة وبركات ومتعب والحضري ونجوم كتير، هم اللي وصلوا الأهلي للعالمية. الأهلي وصل بعد ما اكتسح دوري أبطال أفريقيا 2005 بأداء أسطوري، بعد ما هزم الرجاء والترجي والهلال ورفع الكاس في القاهرة قدام النجم الساحلي. لكن المهمة كانت أصعب. الأهلي لعب قدام فرق أوروبية وأمريكية وخسر كل ماتشاته، لكنه كسب احترام العالم كله إن في فريق أفريقي عربي بيوصل للعالمية، والجماهير المصرية كانت هناك رفع علم مصر وعلم الأهلي، وبتثبت إن الحلم مش بعيد. من 2005 لحد النهاردة الأهلي بقى ضيف دائم للبطولة وكتب لنفسه تاريخ عالمي. فعلا البداية كانت صعبة، ولكن المهم إنها بدأت. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة، واستنى حكاية جديدة من حاجات التاريخ الأهلاوي. في النهاية الأهلي دايما في القلب. سلام.